انسه هي بنتي، انا ما عنديش مشكل انا، ولكن باقي غتولد، باقي صغير. باقي صغير، ماشي ونكونوا لا والله. شحال كنتي؟ شحال؟ واخا. واحد 7 سنين، بحال هكا. لا لا، 5 سنين، 5 سنين. وحنا داكشي تيهمنا. هذاك الشيء شي 5 سنين بحال هكا، ياك 7 سنين. لا، بحال داك الشيء بيناتهم هما، بيناتهم هما. التركيز عليك. انت راك نبقى شاده لك الحضور. كاين رد عليهم، رد عليهم. كاين شي واحد كيرد، انا راه كنرد عليه، علاش كنحسب؟ الرضاعة اللي كندير. شوف. اش الرضاعة غتخلي تاني بيخدموا عليك اليوتيوبر. بين الميكرو، بين الميكرو توكل. كنبغي خاطرك حبيبه ديالي. نزار، قول اعوذ بالله من الشيطان. لا، حقاش راه ما كنشعرش براسي، راه ملي كنا جايين قالت لي الا كانوا الصحافة ما ديرش بحال هكا، سمحي لي الا فشلت. اقسم بالله. ولكن راه ما نتيقش راسي دابا انا في هاد الساعة هادي، دابا بغات تجي الموت غير تجي، الحلم ديالي. تموت من تخلي. شوف الكلمه. ما الموت قلت لك انت. اسمعني، واشكر الكلمة كتبقى لامك وباك، شكرهم. لان عشت مع صراعات من القصة ديال ديالي، لان الام ديالي عانات. بزاف، ماشي مع باقا الان كنعاني. ولا حتى هو. واخا، عرفتي شنو قالت لي؟ قول قول. عرفتي اش قالت لي؟ نقول لك ما تبقاش دير بحال هاد الشخصية هادي، ولكن الحبيبة ديالي، هاد الشخصية راه كنديرها بلا ما نشعر. اول حاجة كنشكر الوالدة ديالي اللي عانات معايا الحب ديالي. بزاف. قال لهم اش قالت؟ مشيتي قطعتي لي المكالمة من اجل هذا. انا نبوس لها راسها. ما بقاش كيجاوبها. هي باش يخرج المرمى الصحافي، ما بقاش كيهضر، ما بقاش كنعرف الاخبار ديالها. الله يرضي عليكم، الله يسهلك. المهم حققتي الحلم ديالك، هذا هو اللي كيهمني. نور الدين. ما كيهمش العراقي اللي دوزت، هذا امتحان، المهم نجحنا فيه. ندى شدي باش ما يبيناش في الكاميرا. لا، ما خليهاش. ما خلاش، لا، نور الدين، نور الدين، نور الدين، يا. هكا ندى، عطيها عطيها لطيفة، عطيها لطيفة، نمشي نجيب ليها. ارى ارى. ما تبينوهاش عفاكم، ما تبينوهاش. ما.